السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في هذا الدرس هذا إن شاء الله نفوا على l'amélioration ديال الكوسفي وديال الفاكتور دو بويسونس. كيفاش كدار؟ أول حاجة بعدا شنو كتعني l'amélioration ديال الكوسفي، علاش كنديروها، كيفاش كنديروها. مزيان. دونك شنو هي l'amélioration دو الكوسفي؟ l'amélioration دو الكوسفي هي أن هاد الكوسفي هذا خصنا نحاول ما أمكن نوصلو لواحد. هذه هي l'amélioration. داك الكوسفي داك الفاكتور دو بويسونس كوسفي شنو هي l'amélioration ديالتو؟ هي أنني نحاول ما أمكن نوصلو لواحد. براتيكمون سي امبوسيبل داتانغ داك لو نومبر 1 مي تيوريكمون كنديرو حنا واحد سي با ان بروبليم، او بيان يقدر يعطيك 0.9 0.92 0.99، المهم خصو يقرب لواحد. هذه هي l'amélioration ديال الكوسفي. Pourquoi l'amélioration de la posture? Donc, pourquoi? Parce que soit pour minimiser la facture de dos, soit d'y une, qui fait, la puissance active ou la puissance réactive en même temps. وهذا الشيء كيأثر على la facture. دونك خصني ديك لا بويسونس رياكتيف نحيدها. هادي عاود راه كتسمى ميليوراسيون ديال الكوسفي. سافو دير لانولاسيون ديال ماشي غير لانولاسيون، غير مينيميزي لا بويسونس رياكتيف. وشكون اللي كيدير ليا داكشي كامل؟ هما لي كورون دو لين. حيت لي كورون دو لين كل ما كتكون عندي لي زاباراي اللي عندهم لا بويسونس اكتيف ولا بويسونس رياكتيف كبيره بزاف، شنو كيطرا؟ لا بويسونس اكتيف كتبقى هي ولكن ديك لا بويسونس رياكتيف شنو كدير ليا؟ بحال الا قلتي كتكبر ليا لو كورون، كتولي كتطلب ليا لو كورون اون لين. هذاك لو كورون اون لين شوف عنده بزاف ديال سميتو، حنا عارفين الدور كاملين فيها السلوكه ديال النحاس، وكل ما كان لو كورون ديال لي لين كبير كل ما كانوا عندي لي بيرت جول اللي هما ار فوا يو كاري، وهاد لي بيرت جول سو سون دي بويسونس اللي كيمشيو ليها باع موطور انطلاقه من الخيط وكنخلصهم. ثم كاين هاد البويسونس رياكتيف. دونك الحل هنايا هو خصني نمينيميزي بور فيه نمينيميزي داك لو كورون الى الحد الاقصى ديالو، والحد الاقصى ديال بور مينيميزي داك لو كورون هو نحيد لا بويسونس رياكتيف. وغادي نشوفو انطلاقا من هاد لي غولاسيون. انطلاقا من لي غولاسيون شنو عندي؟ اول حاجه عندي بعدا لا بويسونس اكتيف كتساوي، حنا غادي نحاول نخدم معاكم اون جينيرال ونخدم بمونفازي بلا ما نصدع راسي باقي. كتساوي كتساوي في فوا اي فوا كوس في، لا فالور افيكاس فوا اي فوا كوس في. داكوغ؟ شنو كنعرفو حنايا؟ كنعرفو جوج حوايج. اول حاجه عندنا لو ريزو الكتريك ديالتي nous délivre, donc réseau électrique délivre une tension constante V égale constante. حنا كمثال عندنا في الريزو ديال الدار عندنا 220 فولت فيكسيا، لا فالور افيكاس فيكسيا. ثاني حاجه on veut avoir une puissance, on va avoir une puissance constante تاعها. ما خصنيش نبدل هاد لا بويسونس هادي، ما خصهاش تبدل. دونك انا شنو قلت لكم قبيله هو مينيميزي هاد لو كور. كومون؟ دونك on a d'après la relation I sera égal à combien? Sera égal à P, d'accord? V fois cos. Je vais dire combien là? Constante ou constante. Donc je peux la remplacer par l'expression suivante. Donc I sera égal à K fois 1 sur cos C. Donc là, comme هنايا شنو غادي يبان لكم؟ هذا راه كونستونت، دونك ما غاديش نبسطيه راسي. عندي ما يسمى بواحد العلاقه اللي هي عكسيه اونتر اي اي كونس في. سا فو دير كوا؟ ديزولي، سا فو دير
بلي الا كانت اي طالعه سينيفيكو كوس في خص تكون هابطه، ولا بغينا اي تكون هابطه سينيفيكو كوس في خصها يكون طالعه. انا اللي كنقلب عليه هي هادي. لا تبعي معايا ياك. دونك دزنا من لا بيسونس، حنا عندنا لا طونسيون ديليفري بار لو ريزو هي كونستونت، عندنا لا بيسونس ايفيدامون كونسومي بار نابورت كيل اباراي خصها تكون بيسونس كونستونت، دونك خصنا هاد بيسونس تكون كونستونت. دونك انطلاقا من هاد ليكسبرسيون هذا خرجنا هاد اي وخرجنا هادي وخرجنا هاد لا غولاسيون مزيان. دونك خصني نخرج دابا كوصفي، هنا كوصفي شحال يساوي ايفيدامون سويفون لي بيسونس هي بي سور اس، بي سور اس اللي هي بي راسين ديال بي او كاري بلس كيو او كاري. دونك هذا هو كوصفي ديالي. ونتلاقى من هنا شنو غادي يبان لكم؟ شنو غادي يبان لكم؟ كوصفي باش ناميلوريه لافان ديالو هو واحد، لافان ديالو هو واحد. دونك شنو غادي يخصني هادي. شنو غادي يبان لكم فيها؟ هاد دابا عندي بي سور غاسين ديال بي او كاري بلس كيو او كاري. اللعبه كاينه دابا في هادي. فاش كاينه اللعبه؟ حيت الا كانت كتساوي زيرو كوصفي غادي يساوي واحد. داكوغ؟ يعني كل ما كتجه انطلاقا من هاد لا غولاسيون اشنو عندي؟ دونك نحسبها بهاد الطريقه هادي. ليميت ديال كيو طون فير زيرو ديال هاد كوصفي كتساوي شحال؟ كتساوي واحد. داكوغ؟ سافي دير كوا؟ كل ما كيو غادا لزيرو يكافي ان كوصفي غادا لواحد. يعني شنو خصني انايا نحاول ما امكن دابا لا غولاسيون اللي مهمه بالنسبه ليا. شنو كتعني هادي؟ يعني كل ما كنصغر كيو اللي هي لا بيسونس رياكتيف ديال السيستيم، كل ما كنكبر الكوصفي، وكل ما كنكبر الكوصفي كل ما كنصغر الكورون دو لين. هاد الكورون دو لين هذا ديجا قلنا عليه راه كنصغر لا فاكتور، كنحاول كنبروتيجي لي زاباراي ديالي، حيت الا كنطلع الا عندي لا بيسونس رياكتيف طالعه في كاميرا في الدار، كمثال طالعه في الدار والكورون طالع في الدار، نقدر نحرك التلفازه، نقدر نحرك شي كومبوزون. داكوغ؟ دونك كنحاول كندير بزاف ديال لي زاميليوراسيون في لانستالاسيون ديالتي انطلاقا من هاد لاميليوراسيون ديال الكوصفي. دونك جاوبنا على لا كيسيون الاولى اللي هي شنو كتعني لاميليوراسيون ديال الكوصفي، راه هي هادي. داكوغ؟ لاميليوراسيون ديال الكوصفي كتعني خصني نصغر اي نطلع كوصفي، زيد حتى لقيت بلي باش نطلع انا الكوصفي خصني نحاول نصغر لا بيسونس رياكتيف. فوالا خصني كيفاش راه انطلاقا من هادي كيفاش هو خصني بما ان كيو كتكون صعيبه انني ندخلها للزيرو. دونك شنو خصني ندير؟ خصني نزيد ليها واحد ناقص كيو، سي با واحد ناقص كيو هنايا اللي تعطيني زيرو او بيان ايكال ابوبخي زيرو. داكوغ؟ يعني خصني نقلب على شي كومبوزون اللي عنده لا بيسونس رياكتيف نيجاتيف اللي هو لو كوندونساتور. هذا الكوندونساتور هو اللي عنده لا بيسونس رياكتيف نيجاتيف. علاش؟ حيت كو سي كتساوي في فوا اي فوا سين ديال موان بي سور دو اللي كتساوي موان في فوا اي كو سي. دونك تلاقى من هنايا عندي كو سي نيجاتيف. دونك بالنسبه للانستالاسيون ديالي دابا شنو خصني ندير؟ دونك بور
pour minimiser la puissance réactive d'un système, il suffit tout simplement d'ajouter un condensateur, en parallèle avec notre système. Et voilà. Donc, غادي ندوزو نشوفو l'amélioration ديال الفوسفي بالنسبة للسيستم مونوفازي، كيفاش كنديروها، كيفاش كنكولي هاد لو كوندونساتور. حيت هنا كنلعب على كيسي يدخل ما نسالي هنا، راه كيسي راه كتساوي حتى هادي موان في او باري سي فوا اوميغا. خرجوها في دماغهم قبل ما نديمونطريها. دابا واحد شويه غادي نديمونطريها كيفاش خرج هاد. داكور. دونك هاد كيسي لها علاقه مع سي، حيت اوميغا اللي كتساوي دو بي اف كونستونت، في اللي هي في او باري كونستونت. دونك العلاقه بين كيسي و سي هي اللي كاينه. دونك كل ما خصني نقلب على هاد السي شحال كتساوي باش نميزي هاد كيسي. دونك ندوزو للسيستيم مونوفازي. الوغ بالنسبه للسيستيم ديالي، دونك جو كونسيديري ان سيستيم اللي هو اليمونتي sous un réseau monophasé. هذا هو السيستيم ديالي. évidemment هذا السيستيم هذا عنده لا بيسونس اكتيف اي عنده لا بيسونس رياكتيف، وعنده واحد القوس في، وعنده ان قوس في. بالنسبه ليا هذا هو السيستيم ديالي. دونك شنو قلنا قبيله؟ pour minimiser هاد لا بيسونس هادي شنو خصني ندير؟ خصني ندخل ان كوندونساتور يكون اون باراليل مع السيستيم ديالي. وفي هاد الحاله دابا كيولي عندي ان اوتر سيستيم على حساب التيوريم دو بوشخوت. حيت شنو كيقول لي بوشخوت؟ كيقول لي بوشخوت راه la puissance totale d'un système هي la puissance de chaque élément. هذا السيستم هذا ليليمون ديالو، هذا ليليمون. دونك كنعتبر سيستيم واحد عاود اللي عنده بي كتسمى بي توتال، وعنده كيو توتال، وعنده كوس في توتال. داكور. مزيان، يلاه نمشيو نخدمو هذا السيستم. شنو عندي في هذه الحالة؟ دونك on a pour le condensateur اش غادي يكون عندي بالنسبة للكوندونساتور؟ بي سي أول حاجة بعدا بي سي كتساوي زيرو، هادي معروفة بلي لا بيسونس اكتيف ديال الكوندونساتور هي زيرو، دونك معادش تسداني. اي عندي لا بيسونس رياكتيف ديال الكوندونساتور شحال هي la tension نسميها هذه ici. D'accord. هي la tension V fois IC fois sin phi. sin phi C. Donc غتساوي موان في fois IC. ياك هذه هي كيو سي ديالتي. اي عندي واحد الحاجة باش نزيدها لكم. انت الا خدمنا لامبيدونس شحال غادي تساوي في؟ غادي تكون عندي في كتساوي شحال؟ كتساوي 1 sur C fois oméga multiplié par le courant IC. D'accord. Donc هنا هادي بوحدها نسميوها واحد. دونك شحال غادي تساوي اي سي؟ شحال غادي تساوي؟ هي في fois C fois oméga. هذه هي الثانية.
D'accord? Alors, d'après 1 et 2, je vais remplacer ici par son expression. كتولي عندي QC égale à moins V fois V fois C fois oméga. اللي كتساوي donc QC كتساوي moins V au carré fois C fois oméga. وباش ما ننساش واخا نكتبها غير هكاك وباش ما ننساش واحد الحاجه سي افيك اوميغا ايغال دو بي اف. اوميغا ايغال دو بي اف. داكور. هيا حسبنا كي سي. دابا سويفون تيورون دو بوشخوت. سويفون لو تي اش دو بوشخوت شنو غادي يكون عندي؟ غادي يكون عندي جوج حوايج. اول حاجه بي توتال كتساوي بي ديال السيستيم زائد بي سي اللي هي بي ديال السيستيم. دونك بي توتال كتساوي بي ديال السيستيم بيسكو بي سي كتساوي زيرو اي كيو توتال كتساوي كيو ديال السيستيم زائد كيو سي زائد كيو سي. دونك هذه اللي بغيت انا هي فاش غادي ننطلق. انا كنقلب على خصني نقلب على كيو توتال نحاول ما امكن نصغرها. دونك في ديك الوقيته راه غادي تبان لكم كيفاش نقدر نصغرها. مزيان. ها واحد غادي نسميها واحد. انا شنو عندي؟ شنو هي العلاقه اللي كتربط ليا بين بي و سي؟ هي هذه. عندي طونجونت في كتساوي كيو سور بي. دونك كيو كتساوي بي ديزولي كتساوي بي فوا طونجونت في. هذه بالنسبه للسيستيم نسميوها جوج. اي ميم شوز pour le donc بالنسبه للسيستيم pour le système total. Donc pour le système total شنو غادي يولي عندي؟ غادي يولي عندي كيو تي كتساوي بي تي فوا طونجونت ديال في تي. هذه هي تلاتة. Donc je vais remplacer داكشي اللي عندي. Alors d'après 1, 2 et 3 ها هي بي تي فوا طونجونت في تي غادي تساوي بي فوا طونجونت في ياك حيت هادي كيو نعوض كيو سي اللي هي ناقص في او كاري سي فوا اوميغا. دونك انا كنقلب على سي اوميغا. دونك غادي ناخذ هادي نجيبها لهنايا وناخذ هادي نجيبها لهنا. دونك كتولي عندي سي اوميغا بلوتو ديزولي كتولي عندي في حيت دابا ولات بوزيتيف او كاري فوا سي فوا اوميغا كتساوي بي فوا طونجونت بي فوا طونجونت في داكور moins P total fois tangente phi total. وشنو عندي؟ ها هي عندي بي توتال كتساوي بي. دونك غادي نرومبلاسي بي توتال بي. دونك في او كاري فوا سي فوا اوميغا غادي تساوي بي عامل طونجونت في moins tangente phi total. D'accord? Donc هنايا سي شحال غادي يساوي؟ دونك غادي تساوي بي عامل tangente phi moins tangente phi total
على في او كاري فوا اوميغا. ها هي هذه اللي لقيت بوغ كالكولي سي. كيفاش غادي نكالكولي سي؟ نتوما اللي عارفين على حساب شنو شحال بغيت فلوفيت اللي بغيت، يعني شحال بغيت في هذا. داكور، شحال بغيت فيه. كمثال كنقول اون فو اميليوري على اكزومبل، نعطيكم اكزومبل. الاكزومبل غادي تفهمو احسن. دونك تعطيوني واحد الحاجه، قال لك اسيدي بغينا حنايا لاميليوراسيون ديال كوس في تساوي، ما عرفتش واش كيبان لكم هذا، دونك كتبوا بالسميه بالبرتقالي. قال لي اسيدي لا بغينا كوس في توتال يساوي واحد، يعني السيستيم كامل الا زدت ليه الكوندونساتور خصو كوس في التوتال ديالو كتساوي واحد. سافي دير كوا؟ سافي دير هنا انطلاقا من هنايا خصني نحسب في توتال شحال غادي يساوي في توتال. راه معروفه، الا جدول الدائره المثلثيه بغيت في يساوي بلوتو كوس في يساوي واحد، دونك عندي في خصو يساوي زيرو، في توتال خصو يساوي زيرو. انا ديجا كمثال ديجا عندي واحد في ديال السيستيم هو 0.8 اكزومبل، ديجا عندي واحد في ديال السيستيم كيساوي 0.8. شنو غادي ندير دابا؟ غادي ندير واحد الحاجه، هو نحسب سي شحال غادي تساوي. غادي تساوي لا بويسونس ديال السيستيم بيسكو كتكون كونستونت عامل طونجونت في ديال السيستيم اللي هو كمثال 0.8، عندي طونجونت ديال 0.8 ناقص شنو غادي ندير طونجونت ديال زيرو على الفي اللي بغينا حنايا نوصلو ليه مقسومه على في او كاري اللي هي كونستونت على اوميغا. دابا شنو ولا ندير؟ ولا دابا السيره معروفه، حيت بي كونستونت في او كاري كونستونت اوميغا كونستونت طونجونت في ديال السيستيم ديجا عندي اللي هي كونستونت، ودابا لقيت هذه اللي بغيت. شنو حيت قالوا لي راه خصنا ناميليوريو كوس في يساوي واحد، دونك في تي كتساوي زيرو، دونك كنرومبلاسي في الاخر كنلقى واحد لا فالور ايكال واحد السي واحد لا فالور اون فاراد بيان اون ميكرو، بلوبار كنلقاوهم ميكرو فاراد. داكور، دونك هادشي اللي كاين نقدر انطلاقا من ليزيكزارسيس غتفهمو احسن، حيت بلي ليزيكزارسيس غادي تفهمو اكثر في ليتود ديال ليكا. داكور، دونك في هاد الحاله هادي خاصه بالمونوفازي، دونك غادي ندوزو دابا لي سيستيم تريفازي ونشوفو كيفاش نقدروا نخرجوا حتى هي هاد السي هادي. اونينو الوغ بالنسبه للسيستيم تريفازي، بالنسبه للسيستيم تريفازي ايفيدامون راه معروف، راه هو عنده 3 فاز. داكور، دونك كاين لا فاز 1 لا فاز 2 لا فاز 3. ثم كاين عندي لو سيستيم ديالي، دونك فاز 1 فاز 2 فاز 3. دونك بالنسبه للسيستيم ديالي بون عنده بي عنده كيو وعنده نفس كوس في. هنا دابا الا بغينا نديرو الكوندونساتور، الا بغينا نديرو الكوندونساتور في هذه الحاله عندي جوج ديال الحالات، بيسكو عندي تريفازي عندي جوج ديال الحالات، يا اما هاد الكوندونساتور يكونوا اون تريونغل ولا يكونوا اون ايطوال، وغادي نشوفو شنو احسن مونتاج يقدر يكون. وإيفيدامون غادي نحاولو نبداو بتريونغل. دونك غيكون الكوندونساتور بحال هكا، فوالا غيكون بحال هكا. دونك نقدر نخدم بهاد الطريقه هادي، فوالا بحال هكا تقريبا. هادو هما لي كوندونساتور السي ديالي. غادي تعرفو انطلاقا من هنايا، غادي تعرفو بلي كاينه هنايا هادي راها U يعني لا طونسيون كومبوزي، وهذه هي جي وهذه هي اي. داكور، انطلاقا من الكوندونساتور ديالي. دونك ايفيدامون بنفس الطريقه شنو غادي ندير؟ دونك اون لا بويسونس توتال ديال السيستيم. دابا هذا كامل السيستيم، لا بويسونس توتال تي ديال السيستيم كتساوي لا بويسونس
توتال ديال سي كتساوي لا بويسونس ديال الريسيبتور هنايا نسموها المهم الريسيبتور كتساوي لا بويسونس ديال الريسيبتور بلس لا بويسونس ديال لي كوندونساتور اللي كتساوي لا بويسونس ديال الريسيبتور بيسكو لا بويسونس ديال لي كوندونساتور اللي كرا زيرو سواء في المونوفازي سواء في التريفازي بحال بحال اي سويفون تيورم دو بورشوت شنو عندي لا بويسونس رياكتيف توتال كتساوي لا بويسونس رياكتيف ديال السيستيم بلس لا بويسونس رياكتيف ديال الكوندونساتور مزيان دونك نفس الشيء دونك انا هنايا باش نحاول نعطي كل وحده بوحدها هذه بوحدها هذه بوحدها هذه بوحدها دونك انا طونجونت في توتال كتساوي بي توتال على بي توتال دونك بي توتال كتساوي بي توتال فوا طونجونت في توتال. ها هي أول علاقة خرجتها مزيان. بالنسبة لأول علاقة ثاني علاقة عندي ألوغ نفس الشيء إي نفس الشيء بالنسبة لكيو ديال السيستيم دونك كيو ديال السيستيم سوغا إيكال ا بي فوا طونجونت في داكوغ عندي بي مع بي توتال كيتساواو دونك يقدر هادي نكتبها باقي هكا غتساوي كيو توتال كتساوي بي فوا طونجونت في توتال بحال بحال داكوغ. ها هي الثانية وكيبقى لي اي كيو سي دونك اون ا كيو سي كتساوي راسين دو 3 U fois I fois sin phi. Donc, هادشي اللي عندي هنا. دونك sin phi كتمشي ليا كتاخد ليا موان زا كتبقى ليا موان راسين 3 U fois I. هادي هي كيو سي عندي. I أونا شنو عندي؟ انطلاقا من هنايا نحاولو ندخلو لامبيدونس. غادي تكون عندي U كتساوي 1 سور سي أوميغا فوا جي و جي بالنسبة ليا هي هو راسين دونك جي كتساوي بلوتو كتساوي إي سور راسين دو 3 حيت إي كتساوي راسين دو 3 جي بالنسبة للتريونغل دونك U كتساوي 1 سور سي فوا أوميغا نضرب على واحد راسين دو 3 نضرب في I. Moi je cherche I. Alors I شحال غادي تساوي؟ كتساوي U fois C fois oméga fois racine de 3. ها هي I. Donc on remplace. Donc QC غادي تساوي moins racine 3 fois racine 3 fois U fois U fois C fois oméga. اللي كتساوي moins 3 U au carré fois C fois أوميغا. هذه هي كيو سي بالنسبة ليا. إلا كانت هذه الثانية بلوتو هذه الثانية هذه هي الثالثة. داكوغ دونك تاك دابخي 1 2 3 شنو غادي يولي عندي؟ كتولي عندي Q total كتساوي Q plus QC. Ça veut dire أن QC moins QC plutôt كتساوي Q moins Q total. Moins QC هي moins 3 U. Donc غادي تعطيني 3 U carré fois C fois أوميغا اللي كتساوي Q total هي P fois tangente phi ناقص P fois tangente phi total. D'accord? Moi je cherche de trouver C, donc C غادي يساوي P عامل tangente phi ياك تبعو معايا دابا بقينا في الحسابات ناقص
tangente phi totale, d'accord, على 3 fois u carré fois oméga. ها هي دابا السي بالنسبة للتريفازي ولا درت لو كوندونساتور اون تريونغل. دونك داكشي علاش كنسميها سي تريونغل. شنو غادي يبان لكم هنا؟ دونك جوسكا ماتنو راه كلشي هو هذاك ياك. دونك نفس الشيء الا بغيت انا لاميليوراسيون كيقول لي انا بغيت واحد في توتال هادي بي لو كونستونت 3 ايفيدامون سي كونستونت يو كونستونت اوميغا كونستونت طونجونت في ديجا راه واحد لا طونجونت في كاينه قديمه دونك حتى هي كونستونت كتبقى لي طونجونت في توتال اللي بغيت نوصل ليها جو رومبلاس تو بور تروفي لو كوندونساتور كو جو في مونتي اون تريونغل افيك مون سيستيم. دابا نفترض ان كان عندي سي غادي يولي يتمونطا اون ايطوال. شنو غادي يولي الا عندي اون ايطوال؟ كلشي راه هادشي كيبقى هو الفرق كيكون هنايا. فاش تيكون الفرق؟ الا كان عندي اون ايطوال، شوف هادي بالنسبه للتريونغل، الا كان عندي اون ايطوال شحال غادي تساوي؟ نورمالمون ما غتبقاش يو هي لي اونتر بوان اي بوان. دونك واخا نزرب عليكم فوالا كوندونساتور اي كوندونساتور. دونك هنا غادي يولي في وهنا غادي تولي اي، داكوغ. دونك شحال غادي تسوي؟ غتولي عندي ونفس الشيء الكوندونساتور كيبقى هو دونك غتبقى عندي فوا اي، داكوغ. وفي شحال هي؟ وعندي في كتساوي يو سور راسين دو 3. دونك إلا بغيت نحسب إي هي يو فوا سي فوا أوميغا سور راسين دو 3. هادي في حالات إلا بغيت نحسب إي سي جو رومبلاس هنا كتبقى ليا كيو سي كتساوي موان لو كاري سي فوا أوميغا. وفي هاد الحالة هادي بحال قلتي حيد ديك 3. دونك اشنو غادي يبان لكم؟ غادي يبان لكم بلي سي طريون كتساوي واحد لا كونستونت ديفيزي باغ 3 وعندي سي ايطوال غادي تساوي ديك لا كونستونت كمثال. الوغ شنو عندي هنايا؟ بحال قلتي سي طريونغل كتساوي سي ايطوال على 3. سافو دير بلي الكاباسيتي ديال سي ايطوال راه هي 3 ديال المرات كاباسيتي ديال سي طريونغل. هادشي اللي بغيت نوصل ليه. يعني الا درت انا لي كوندونساتور ديالي اون ايطوال وكنقلب على لا كاباسيتي شحال غادي تساوي، راه غادي كمثال الا درت طريونغل لقيت بلي خاصني كوندونساتور ديال 10 فراد مثال. الا درت انا ديال ليطوال شحال غادي خصني ديال 30 فراد. دونك زدت لكم يعني احسن مونتاج خصني نديرو بالنسبه لي كوندونساتور هو لو مونتاج اون تريونغل. اي فوالا. دونك هادشي اللي كاين. حتى نتلاقاو ان شاء الله مع لي زيكزارسيس ونخدمو لي زيكزارسيس ديالنا بوغ بيان كومبروندر. نقدر ندير معاكم واحد ليكزارسيس ولا دو غير باش تفهموا بالضبط كيفاش حتى كندير لاميليوراسيون ديال كوسفي سوا في المونوفازي سوا في تري فازي. دونك ا توت